بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج الحقيقة. الحقيقة ان احنا النهاردة هنتكلم عن حقيقة مهمة جدا، هي تكوين الأسرة الصالحة. ازاي نكون أسرة، ازاي نعمل عيلة وكيان جديد. معاكم النهاردة محمد عنبر وزميلتي الأستاذة هبة العسوي. مساء الخير عليكم، معكم هبة العسوي. النهاردة يا جماعة الحقيقة هنتكلم عن أسس تكوين أسرة صالحة. الوضع بقى خطير ومؤلم، انك تلاقي القضايا اللي في محكمة الأسرة أكبر عددا من القضايا اللي في المحاكم الجنائية. أصبحت قضايا الطلاق، الخلع، الانفصال بشكل عام بكل قضاياه أكبر بشكل مخيف. بيوت بتتدمر، أطفال بتتشرد، ودايما القضايا ما بتخلص. عايزين النهاردة نستمع إلى الأسس الحقيقية اللي لما نبدأ بيها نتجنب الوصول للانفصال أو محكمة الأسرة. الزواج بيكون عائلتين، مش فرد ومش بنت وولد. بيكون ان هو العيلة دي بتتجوز مع العيلة دي، بيندمجوا وبينصهروا مع بعض، بان هم لازم بيتزاوروا، ان هم بيكون في بينهم توافق. الولد والبنت بيكون في بينهم توافق فكري وتوافق نفسي. بيكون المستوى الاجتماعي بيكون ان هو متقارب مع بعضه. المستوى بتاع الولد لو هو قليل والبنت مستواها كبير بيحس هو بالنقص. البنت لو هي مستواها قليل وهو اللي مستواها كبير هي بتحس برضو بالنقص. فان ده بيخلق نوع المشاكل دي ما بينهم هما الاثنين. فعلا طبعا التوافق ده مهم جدا يا جماعة. وكمان المستوى الثقافي، تفكيرهم، التربية والوعي الديني، كل واحد حاصل على شهادة ايه، المصطلحات اللي بيستخدمها. مثلا لو هو في مستوى تعليمي قليل ممكن تكون ان هو يتكلم او يقول الفاظ هي ما بتكونش متعودة عليها، او ان هي ما بتقدرش تتفاعل معاه. والعكس برضو بيحصل كده. لو البنت بتكون ان هي بتستخدم بعض الالفاظ ما بيحصلش ما بينهم تقارب، وبيحصل ما بينهم البعد، والبعد ده هو اللي بيؤدي للمشاكل بعد كده هو. وكمان بتحس ان الزوج والزوجة لما بيرتبطوا لازم بيكون ان هو ان بيكون عندهم واجبات ومسؤوليات، وكل واحد فيهم يقدر ان هو يقوم بواجبه في الأسرة. المسؤولية لازم ان الزوجة تبقى عارفة مسؤولياتها ايه، بتقوم عليها، بتبقى عارفة حدودها، ما تمسكش تكون ان هي تكون مسؤولة عن البيت كله وتلغي دور الزوج. بيحس ساعتها ان هو مش موجود. الزوج بيحس ما ربنا خالق الراجل علشان ان هو يكون مسؤول عن البيت، خلقه ان هو يكون قائد، خلقه ان هو يكون بيقدر يحسسك بالامان. لو حصل تبادل للادوار ديت يبدا المشاكل. احساسه هو الكبت، احساسه بالدونيه، هي بتبدا ان هي تتسلط، بيبدا ان هي طريقتها وكلامها بيتغيروا. بتحس ان هي بتقدر ان هي تتعامل مع المجتمع وبتخرج، بتتنازل ساعتها عن انوثتها. الزوج بيبقى عايز معاه واحده في البيت، يقول لها فين الانوثه بتاعتك تاني، انا عايز واحده ست معايا مش عايز واحد راجل. ويبدا برضو البعد ما بينهم هما الاثنين، او في بعض الحالات بيدور على واحده تقدر ان هي تلبي له احتياجاته دي. فعلا وجود التوافق بين العيلتين اللي اسسهم الاسره الصغيره. لازم الزوج والزوجه قبل ما هم نفسهم يفكروا يفكروا ازاي العيلتين يرتبطوا ببعض، علشان ده ما يعملش بعد كده رسوبات ومشاكل ويحصل بين العائلات تصارع. لازم نكون متفقين ان الحب اللي بين الطرفين هو الاساس. لازم الاطراف العيلتين هما الاثنين يكونوا الاول بيحبوا بعض. فعلا يا استاذ. بعد كده عايزين نتكلم عن الدور بتاع الحما اللي هي ام الزوج او ام الزوجه. امتى يحصل بقى المشكله بتاعه الحموات دي؟ لما بتتدخل في تربيه الابناء.
طبعاً الاحفاد يعني. الاحفاد لما تيجي عايزه تربي حفيدها، او ان هي تشوف ان لما بتشوف الام بتقول حاجه تقول لها لا تعالي، لا انا عايزه ان انا اربي هنا، لا ما تتدخل هي بتتدخل على هو ممكن يكون فعلا الموضوع ده مهم، بس هو تقريبا بيبقى بادئ من قبل الاحفاد. ام الزوج طبعا الست المحترمه اللي ربت وعلمت وكبرت وحضرت مع الولد ده مراحل تعليمه ومراحل مرضه ومراحل زعله ومراحل تعبه ووصلته لغايه ما بقى عريس. اعتقد ان هي يعني النقطه بقى فيها حته غيره صغيره، بتبدا الاول بحب وبعد كده تبدا بغيره. الزوجه بتبقى عايزاه طبعا معاها، وعايزه ان هو يكون اغلب الوقت معاها ومع عائلتها ومع اسرتها، والام طبعا بتفتقد اللي هو بيكون معاها، فبتعايزه ان هي ابني كان فين، انت اخده مني، لا انا عايزه اقعد معاه. صح. تبدا الصراع والمشاكل اللي هي المشكله تقريبا بتبدا من حب شديد بيتحول الى غيره وحقد ثم كره ومشكله ومشاكل وانفعالات. هنتكلم بقى عن نقطه مهمه جدا، دور التوعيه الاسريه. للاسف احنا عندنا في مصر مفيش توعيه اسريه خالص. عملنا قانون علشان خاطر نعمل تحاليل طبيه قبل الجواز، وبقت شرط عشان تتجوز انك تعمل تحليل طبي. طبعا هو في الغالب التحاليل دي كلها حبر على ورق. احنا عايزين نعمل حاجه اسمها برنامج توعوي تربوي، زي كورس استشارات اسريه. عنده واحد متخصص تمام يعملوا استشارات اسريه قبل الزواج لمده شهرين، زي كورس تدريب. انت بتحب ايه، هي بتحب ايه، انت ايه الاكلات اللي بتحبها، ايه الطريقه اللي بتحبها، ايه الالوان اللي بيحبها، ايه العطور اللي بيحبها، يبدا يوجههم ازاي تخلي الاسره دي تحب الاسره دي او العيله دي تحب العيله دي، ازاي ما تنقلش الكلام اللي بتسمعه من زوجتك. ده مشكله، دي كارثه. لا ويروح يقول لها ماما قالت عليكي كذا، وهي تقول له ماما قالت لي كذا عليك. مش ان هو يقطعوا الحته ديت، او ان هم يتكلموا بطريقه افضل، ان هي ما تنقلش صوره وحشه عن زوجها او اللي هو ابو اولادها. لا وبعدين احنا ملاحظين بقى اليومين دول الجروبات اللي على الفيسبوك اللي هي بتاعه الصحاب. جروبات الصحاب بقى على الفيسبوك دي بقت مصيبه، ان هم بيقعدوا ما شاء الله يحكوا مشاكلهم واسراره الاجتماعيه، وتحكي عن زوجها وتحكي عن حماتها وتحكي عن اخواته، وتديله فوق دماغه ادوها نصايح علشان خاطر يدمروا الدنيا. طبعا الاسره كيان مغلق، المفروض يبقى عامل زي المؤسسه العسكريه، اسرارها ما تطلعش براها علشان خاطر ما تتضرش، ما يحصلش اضرار كبيره. هناخد دلوقتي فاصل وهنرجع لاكمال موضوعنا عن الاسره الصالحه. هذا البرنامج برعاية
رجعنا لكم تاني بقى بعد الفاصل، وبنكمل المشكلة بتاعة جروبات الفيسبوك والتويتر والواتس، وازاي بيقعدوا يتناقشوا في المشاكل الأسرية. يعني كان ألعن من ان هم كانوا بالأول يقول لك ما تحكيش لمامتك ما تحكيش لمامتك، لا ده دلوقتي بقى ما شاء الله بيحكوا الأمة لا إله إلا الله. تلاقي الجروب عليه ألوفات، وبعدين الست داخله تتكلم وداخله تحكي مشاكل جوزها ومشاكل بيتها، وبينام امتى وبياكل ايه وعرف فلانه وكلم علانه، وساعات حد عمل له لايك بقى ده كارثه دي. عملت له لايك، ده عملت له لايك وعملت له قلب، وازاي تعمل لك قلب. فبيحصل مشاكل كبيره جدا على الجروبات بتاعت الفيسبوك. كمان بقى عندنا مشكله جامده قوي، هي دي تعتبر الازمه الكبيره عندنا في مصر، تدني المستوى المادي، وده بيعمل مشاكل كبير جدا. نتكلم بقى عن مشكلات المادية. قلة الفلوس طبعا، لما يكون ان هو مرتبه 2500 مثلا واخد الشقة بتاعته ايجار 1200، فيقوم ان هو هيصرف منين؟ علاج وشرب ولبس، مش هيقضي، فيضطروا ان الزوج والزوجه ومأجرين الشقه هيروحوا عند العيله بتاعت مامتها او عيله باباها. تمام. وطبعا في تدخل وعيشتهم مع بعض، حدوته تانية دي، حدوته تانية، نار وكبريت وبنزين بابا وماما قاعدين معانا ليل ونهار. سواء هنا ولا يا بنتي ده ما تقولكيش كده، لا اوعي تسمعي كلام بصلك ازاي ازاي كلام عمل بايده كده، يعني مش عاجبه الكلام ده لا اوعي تفهميها كده. بدل ما يهدوا الامور ما بين الزوج والزوجه او اللي هم الاثنين ويقولوا لهم لا يعدوا لبعض وان هم يكبروا دماغهم عن بعض، يبقى يزودوا الموضوع اكتر بسبب المكان ده. وخصوصا لو الزوج عايز ان هو يصحى ينام براحته، الزوجه عايزه تكون لو هي في بيت حماها وحماتها. احنا كمان عندنا المشكله الكبيره، سكوتك عن النقاش الاسري، اللي هو انت ما بتقعدش مع الزوجه، ما بتتكلمش معاها، ما بتعرفهاش ايه اللي بيضايقك ايه اللي بيزعلك، ما بيحصلش ده بيؤدي الى حاله من السكوت الطويل. يتحول السكوت الطويل ده للطلاق الصمت. متجوزين ومش متجوزين في اغلب البيوت موجود. الزوج ما عادش بيتكلم، بيؤدي الغرض، متخيل ان الغرض منه هو عباره عن كريدت، مكنه بيصرف فلوس وخلاص. ولو معهوش فلوس بقى طبعا نخش المواويل، الضغط المادي اللي بيحصل فيه مشاكل والنفسي. الزوجه بتتحول الى داده بتربي الاولاد وتذاكر لهم وتوديهم المدارس، تنظف البيت، غساله وخدامه وطباخه، والوضع بيبقى فيه ركود. الركود ده بيعمل كارثه. مع الوقت الموضوع بيزيد، بيتطور، بيعمل ضغط نفسي وعصبي، ممكن يوصل لجريمه، ممكن يوصل لطلاق. فبنلجأ في حالة الطلاق الصامت ده نتج حضرتك شفت أخطاء، سكت، قعدت تجمع وتحوش لزوجتك اللي هي المفروض شريكة حياتك كمية من المشاكل والأخطاء أنت ما ناقشتهاش، ما وضحتهاش. الزوجة كمان نفس الكلام، سكتت، قعدت تبلع وتسكت لغايه ما الموضوع تحول الى ان الاثنين بقى كل واحد فيهم عايش في كيان تاني وعايشين عشان الاولاد وبس. ايوه هو السبب ده، هو ده، عايش عشان الاولاد وخلاص، وما بتحاولش، عايشه مستحمله ومش عايزه تتكلم تمام، ومش بتحاول تصلح. يعني انت مش بتحاول تصلح، اخذت جنب بتبادله بنفس الطريقه. تمام، اصبح الموضوع كله انت ليك اكل وشرب وبيت، وانا ليا عندك فلوس وطلبات وخلاص وانتهى الموضوع. فطبعا مشكله كبيره جدا حوار ان احنا نبقى في حال نخش في حاله السكوت ده اللي هو الطلاق الصامت ده، يؤدي الى مشاكل تانية اللي هي يؤدي للطلاق وانفصال الاسره. بس احنا قبل ما نوصل للي هو الطلاق ده لازم ان الاثنين يعرفوا الحاجات اللي بيحبوها. ليه ما يبقاش في حب وموده ما بينهم؟ هو الزوج والزوجه حياتهم مع بعض سكن ورحمه وموده. ليه ما يحاولوش ان هم يقعدوا ويبقى في حوار ما بينهم كل مثلا 10 ايام، يقعدوا يتبادلوا الكلام مع بعض، يبقى الافكار يبقوا قريبين مع بعض. لو يخرجوا خروجه حلوه مع بعض طبعا يتفقوا فيها في البيت الاول قبل ما ينزلوا في الشارع. ولما نخرج في الشارع بقى تلبس 3 ساعات تلبس العيال ولو هي بقى ايه متفقين مثلا معانا 300 جنيه يا حبيبتي وهنخرج بيهم، تقوم هي خارجه بقى وطالبه حاجات بقى بال 500، مش هيخرج مش هيخرج تاني معاها، هيكره الخروج طبعا. وقبل الخروجه تقعد تتزوق وتلبس الولد الكبير، الصغير يقلع وتلبس الصغير الكبير يقلع. ولما ننزل الشارع لسه هندور احنا هنخرج فين؟ لا، ما احنا نتفق من الاول واحنا في البيت هنخرج
الحدود بتاعتنا كام، ان احنا هنخرج فين، نقوم خارجين بنفسيه كويسه، بنتفسح مع الاولاد، ويقوم ان هو ما يحصلش، نتجنب المشكله ديت. كمان ان هم يقعدوا مع بعض، يعرفوا اللي هم الاكل اللي بيحبوه ايه، يتفقوا عليه. لو هو بيكره اكله ما تعملهاش يا حبيبتي، لو هي بتكره مثلا اكله ما ياكلوهاش، يعملوا اكله يقدروا ان هم يتوافقوا عليها يعني. يتوافقوا عليها. لون ما بيحبوهوش، هو ليه تلبسه له يا حبيبتي؟ شوفي الحاجه اللي هو بيحبها. مكياج ما بيحبوش، ده مشكله. لازم ترسم له لوحه فنيه كده، هو ما بيحبش اللوحه دي فهو مصر. كمان لما تكون متخانقه معاه تعمل له ده عشان ترضيه. احنا عايزين بس نوضح لحاجه، يعني مش شرط علشان خاطر في صديقه ليكي عامله مكياج معين او بتلبس لبس معين ان انت تلبسي زيها. لو زوجك بص لواحده في شارع، حاولي تعملي نفسك عبيطه ما شفتيش، بس ركزي انت هو بص لها ليه، لفتت انتباهه في ايه. مش شرط تعملي ده في الشارع، لكن ده زوجك، فممكن ده في البيت علشان خاطر تحسسيه، من غير بقى ما تقعدي تقولي له انت بصيت لها هي بصيت لك، انتوا تعرفوا بعض. لا، واول لما بيدخل من البيت بقى وهو جاي تعبان ومرهق ومش قادر وجاي من شغل وطبعا طالع روحه، تبدا الطلبات. انا عايزه، ولفه حوالينا الطلبات دي ما بتحلاش غير من اول دخلت البيت. افتح الباب كده تلاقي بالطلبات، تلاقي انا عايزه اول ان هي تقعد تحكي له انا بنت خالتي حصل كذا، جوز ابن عمتي مش عارف ايه. هو ملوش دعوه، هو تحكي له عن افراد ما يعرفهمش خالص. طيب هيستني لما ياكل، لما يشرب، لما يستريح، يبقى في وقت ان احنا نتفق فيه على الطلبات دي. وهتكون امتى؟ حتى هو يجي يلاقيكي مستنياه، يكون شكلك كويس، ان هو يكون في كلمه طيبه. ليه ما فيش التبادل بين الكلام الطيب دلوقتي؟ يا حبيبي ازيك، عامل ايه، ده اتفضل. طب لا هو دلوقتي خدي بالك لما بتقول له يا حبيبي دي بيحس ان في حاجه، يعني ازيك يا حبيبي وحشتني، يا عايزه حبيبي ليه في حاجه. لان ما عادش من كتر من قله ما بيسمعش يا حبيبي دي، فهو طبيعي خلاص بقى اول ما بيسمع يا حبيبي عارف ان في مصيبه. ما هو برضه هو ما بيقولهاش يا حبيبتي بحبك. ما احنا عايزين بقى هما الاثنين يشتغلوا بقى في يا حبيبي وحبيبتي وحشتيني من اول يوم كده. هي عايزه رومانسيه، ما هي عايزه ورد يا ابراهيم، هي عايزه ورد، لها ورد. لا ما هي في بعض الزوجات ما بينفعش معاهم الورد، بجيب لهم ورد بياكلوه. الراجل تركيبته اصلا مش عاطفيه. هو الراجل اصلا مش عاطفي. احنا هنضرب بعض النهارده في الحلقه دي. طيب هو احنا يا جماعه الموضوع عندنا كبير جدا جدا. احنا دلوقتي بنتناقش في ازاي الاسره تبقى صالحه، ونبدا من بدري قوي علشان نتجنب ان احنا نروح محكمه الاسره. طبعا عندنا النقطه الاخيره اللي عايزين نتناقش فيها، هو ازاي حضرتك تربي ولادك بمعزل عن تدخل الاجداد. عن الاجداد، ان هو مش ان هو الاجداد ما يتدخلوش، هو يتدخلوا بس بطريقه مختلفه. والبنت او اللي هو الولد لما يجي الجد بينصح نصيحه، تمام، ما تجيش هي تقول له لا انا عايزه ابني ما تعملوش كده، ما تسويش كده، لا ده ما ينفعش. ممكن ان هي ما تردش ردود صدمه. راي حضرتك ونصيحتك ليه يا بابا او يا ماما اللي هو حماها او حماتها، انا هاخده في الاعتبار، بس ممكن حضرتك اللي انت تسيبنا ان احنا نقدر نتفق انا وجوزي على طريقه تانية مختلفه. هو يعني الاسلوب يعني لازم الزوج والزوجه يبقوا عارفين ان حضراتكم سفراء لعائلتكم. انت سفير عيلتك في البيت ده، وهي سفيرة عيلتها في البيت ده. فاعتقد ان انت ممكن هي تجيبها بشكل ابسط. يعني لو الحما او يعني ام الزوجه عايزه تتدخل في تربيه الاولاد والزوج مش راضي عن حاجه، ممكن هي بقى مع مامتها تبين ان الموضوع من ناحيتها هي. يعني ماما مثلا بلاش الموضوع ده عشان انا بتضايق، مش عشان هو بيتضايق، عشان ما يحصلش النديه دي. نفس الطريقه بتقول ده هو قال لي ما تقوليش للولد كذا يا ماما. طب ما انت جايه تسمعي كلامه بتشيلها منه بقى، داخلين حرب بقى. بالظبط. والعكس صحيح برضه بالنسبه للطرف الثاني. طب ليه الزوج برضه بينقل الكلام لامه؟ ماشي، ويبقى كده بتقول له ايه ده انت ابن امك، ده انت بتسمع كلام امك. طب ما هو طبيعي ان هو متربيه ده امه، نفس الطباع ونفس الكلام ونفس الصفات، ما هي وراثه. هي لو هي الكلام اللي هو بيقوله وهي بتقوله، ما هم طالعين وفي بيت واحد اخدين من نفس التربيه والمنشأ ده. فالكلام بالنسبه للاطفال ان هم يربوهم على الواعظ الديني، والدين بيقول ايه والشرع بتاعنا، بس مش اكتر من كده. طبعا احنا النهارده اتكلمنا عن افكار ومبادئ عشان نعمل اسره صالحه، عشان نتجنب الوصول لمحكمه الاسره. لانك اول ما هتبدا تلجا لفكره الطلاق ومحكمه الاسره
هتخش في موال تاني كبير. لو سمحتم، الحب، الوعي، التوافق الفكري، التوافق الثقافي، التوافق التعليمي، التوافق المادي، كل دي أسس ومبادئ مهمة. كان معكم محمد عنبر هبة العيسوي. هذا البرنامج برعاية